المدينة. قلت اربع صعب نظام. احكي سقط النظام. وسقط بشار الاسد. بأي كتيبة بتخدموا؟ علي الصوت، بأي كتيبة بتخدموا؟ حدا أذاكم شيء من ثوار تل رفعت؟ لا لا، ما أحسن معاملة وأحسن أكل. كيف كانت المعاملة؟ مين اللي بلش بالاعتداء، المتظاهرين ولا العساكر؟ علي صوتك، مين بلش بالاعتداء؟ لا تخاف لا تخاف، احكي علي صوتك. الأمن. سوري لا تخاف، علي صوتك. شو بتنصحوا رفقاتكم العساكر؟ ليش؟ ما دخلوا، لأنها ثورة سلمية شريفة. حدا أذاك شيء؟ لا والله. حدا أذاك شيء أنت؟ ما حدا أذانا، كل تعاملنا معاملة كويسة، وزاوت الجرحى اللي معنا، وأكلنا منيح وشربنا منيح. شو لقيتوا بتل رفعت؟ ما في غير كل خير، وأهل سلام وأهل محبة. شو لقيت أنت بتل رفعت؟ كل خير وكل أمان. حدا أذاك شيء؟ لا. لقيت عصابات مسلحة شيء؟ لا. شو لقيت أنت بتل رفعت؟ كل الخير. حدا أذاك شيء؟ لا بالعكس، أحلى معاملة. لقيت عصابات شيء؟